السلام عليكم أصدقائي، معكم أيوب في فيديو جديد. شرح اليوم هو شرح مميز جدا. سيكون شرح لبرنامج اسمه iNet Fusion. هذا البرنامج الذي يمكننا من منع التطبيقات أو البرامج التي توجد في خلفية الويندوز والتي تستعمل الإنترنت. بهذا البرنامج يمكننا وقف هذه البرنامج من استعمال الإنترنت أثناء لعبنا للألعاب أونلاين. فكما تعلمون توجد العديد من البرامج التي تعمل في الخفاء والتي تستهلك الانترنت، وهذا يؤثر سلبا على البين الخاص بنا في الألعاب. نبدأ شرح البرنامج. هذه واجهة التثبيت، نثبته بالطريقة العادية Next Install، ثم نختار Agree، ثم Install. هذا البرنامج به خاصية أخرى وهي الخاصية الرئيسية، وهي دمج أكثر من اتصال إنترنت. فمثلا إذا كنت تستعمل إنترنت عن طريق الكيبل، يمكنك أيضا دمج اتصال آخر للإنترنت عبر الواي فاي. انتهى التثبيت. نقوم بنسخ هذا البريمج. نذهب إلى فايل لوكيشن، ثم نضع هنا، وبهذا نكون انتهينا من تثبيت البرنامج. هذا هو البرنامج، هذه هي واجهته الرئيسية. أنا أستعمل هذا البرنامج تقريبا منذ 2 وهو مفيد جدا لي. أيضا عندما إذا أردتم أن تقوموا بدمج أكثر من الإنترنت، فهو يقوم بالأمر بشكل تلقائي. يعني عندما تقومون بالاتصال بالإنترنت عن طريق مثلا الكيبل والواي فاي، فهو أوتوماتيكيا يقوم بدمج الاتصالين. لنعود إلى موضوعنا، وهو موضوع وقف التطبيقات في الخلفية من استعمال الإنترنت. نذهب إلى أبس. ستجدون هنا البرامج التي تستعمل الإنترنت في الخلفية. كل ما علينا فعله هو الذهاب إلى Network Policy واختيار Disable لجميع البرامج تقريبا أثناء اللعب. وعند الانتهاء من اللعبة يمكنكم إعادة هذه السيتينجز عبر الضغط على Reset Settings. ثم هذا يمكننا القيام بالعملية لجميع التطبيقات الغير مرغوبة، كذا وهكذا. سأقوم الآن بعمل تيست. الآن جوجل كروم لديه اتصال بالإنترنت. لنقوم بوقفه Disable. كما ترون أصدقائي، جميع المواقع تقريبا لا تستعمل الإنترنت. وبهذا أصدقائي نكون انتهينا من شرح اليوم. ستلاحظون فرق كبير جدا من ناحية ثبات البين الخاص بكم أثناء اللعب. إذا أعجبتكم الحلقة أصدقائي، لا تنسوا دعمنا بلايك وسبسكرايب وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم جديد فيديوهاتنا. وشكرا.